قفلها في الاخر كان سمايره. فور الي فور سمير معلم سمايره. لا خلي عليك خلي عليك الميكرو هذاك سمير. والله شكون من العائله قال لي معناها يعرفوا صاحبي قال لي نعملوا سهريه في دارك نجيبوا سمير لوسيف. قلت له لا مش قلت له لا قلت له معناها ماذا بيا اما سبع امبيلونسيات يلزم قدام الحومه الحومه كلها كزاز فهمتني الكياس هو بيدو بتاع الحومتي والزنق يلزم تصب لها الشراب هي بيدها تسقيها فهمتني شو ولا ومن غدوه نفيقوا لي جا سمير لوسيف فهمت الفاز اسمع لا بس معي هذاك الكلام لطفي خويا وعشيري وصاحبي والله والله ما ترى واحد عرفتك اللي يشدوك والله عاود غني يا سمير زيد على تو المعلم يبيع الواحد سي من واحد قال ذكرني موضوع خلي ندور من البر البر برسمك برلمان وين جوست ننسى ساعات معناتها جوست للتذكير معناتها رايك يا سمير يا سمير يا سمير يا لطفي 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 تحت كلام حتى في الدار تعرف البوغات قبل كيفاش كانوا انت؟ اي تبى تخدم ولا لا ولا لا سمير لا بالحق ولا بالرسمي فما ريق راهو كان قبل قبل نخدم في البحر تجاو الكادرين نتاعنا درامان تبارك الله ظاهر يحضر فيهم معناتها بلا خذوا بلا كان فما واحد من الكاميرا ينجم ياخذ درامان بخط كانوا يقولوا بعض قبل سمير في توا سمير راه روحه صاحي 20 سنه التالية لا فما نهار والله صاحبنا خويا سمير اسمع خويا احكي مع بعضكم يجي من هناك الكاميرا مقابلتك مع الساده المشاهدين فرد اي المشي هذيك ما ولا كاسك جلدي الكاميرا قدامنا انا ايش نحكي ايش وراح ما تميت موان فان لطفي يا لطفي لطفي خويا بالنسبه نجيب احنا سمير نعملوا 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 كسميه سمير ماني صعب سافر نعم كاسميه وشيخ بالذاكره انت بدنوا فيه راه ميسر بي حومه كامله ولا بالحق حط له سباله وتسربي ممنوع كيفاش كانت في الحوم قبل؟ شكون كانت في الحوم؟ افون افون وا سي تو اكسبليك فرونسي فوالا دي تو زون تون جوبلي لونغ اراب ولا بالحق بيان سور بس رفع عليه الخراج تاكي تبدا ما توفاش ما يجيش الحاكم يزنس كله تتزقزق دمو مات اسمع عود الحفصي فما شكون يبدا يدو مرنيش يدو ساعه ريت انا سكنت تضرب روحها تونسي تونسي كيحب الشيخ يضرب روحه يبدا يقطع من هنا عندي اسع ولا هو وصل يهز طبيبه معاه لو نزل شكون باش يعمل الغرز نتاعو حاضرين والدنيا كل شيء لا يقدر نضرب روحي وحدي ما يصيرش ولا كانت قبل اسمع كانت في العائلات قبل كي يعمل واحد فرح مش عارف عائلات يدوروا على بعضهم يضرب بعضهم يضرب ولده يضرب بنته يضرب امه يضرب امي كيفك يا ما تفرقش انا ندغركم قبل مزور اسمع مزور امي محارمشه ولا شيء ولا بالحق سبري انت كيكه الناس كل تشرب اسمع ولد فلان برجو لي السمحان العسوس الشربه شويه غلط جوست للتذكير معناتها كالعاده انا هيك هكا مزيد اولاد ما تطولوش برشا شكون زعما كنا احنا بليد فك الحومه هذيك فهمت اه ولد الفلان اش خلى خويا قيون اسمع اسمع تخبج الليله اوه حليه مش عارف شنو برك كلمه فلان خويا غيتا مو غادي عمل لي غيتا مو غادي عمل غيتا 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 يا معلم غيتا
والله صارت فازة، والله صارت فازة سير في اللخ وراك سمي صارت فازة خاطر أولاد حروم ونفهم بعض سير في اللخ شامين عليك كنا باش نضربك في وجهك علاش جبدتو أنا بعيد ورا سمي انت ما فهمتش انت لا رجعوا بك اسمنا انت فهمت لا نعرف نحير بك اسمي انت باش نقو شان فوا فهمتني ايش نحكوا معك تعرف شنو باش تعمل اه بس ما تنحكوا تانا به خلي طبعا سي امير غلطت معايا الاولاد ركزوا معانا غلطت معايا سمير الوصيف اللي كنتوا تراوا فيه توا ما تعرفوش بكل